صحيح رواه أحمد في المسند. حديث صحيح رواه أحمد في المسند. والبزار في البحر الزخار. السلام عليكم. موضوع خطير هيكلمنا عنه أبو مسند. واحدة من أكبر الحجج على بشرية الأديان الإبراهيمية عموما وبشرية المسيحية والإسلام خصوصا هي خرافة أن العقل في القلب وليس في الدماغ. خرافة أن العقل في القلب وليس في الدماغ. خرافة. الدماغ، المخ، عبارة عن مجموعة من الأسلاك العصبية متجمعة، وكل ما يجري في المخ هو تبادل أيونات صوديوم بوتاسيوم على جدران الخلايا العصبية. فالمخ هو أسلاك عصبية ونواقل كيميائية بتنقل النبضة الكهربية. لكن ظهر اعتقاد بائس في بدايات القرن العشرين أن المخ ليس مجرد أسلاك عصبية، وإنما هو مصدر القرار العقلي، مركز العقل. لكن المخ قدامنا على المستوى التشريحي عبارة عن أسلاك عصبية معقدة، وعلى المستوى الفيزيولوجي هو عبارة عن نواقل كيميائية وتبادل أيونات على جدران الخلية العصبية. فالمخ قدامنا هو جهاز عصبي تنفيذي، نشاط كهربي بينفذ من خلاله مهام عصبية عضلية معقدة. لم ندرس في الطب أبدا أن المخ مركز العقل. المخ طبيا جهاز تنفيذي وليس جهازا تشريعيا، لا يشرع المعنى ولا يشرع القيمة، جهاز تنفيذي فقط. لكن شلة البائسين بيصروا على أن المخ مركز العقل. فمن الذي يفصل بيننا في الخناقة دي؟ جدال كبير حصل لغاية ما ظهر في القرن الماضي عالم أعصاب شهير جدا، وايلدر بنفيلد، من أكبر علماء دراسات المخ في القرن الماضي. One of the most important contributions to the study of the human brain was made during the 1930s by Dr. Wilder Penfield, one of Canada's most distinguished neurosurgeons. وايلدر بنفيلد عمل تجارب في منتهى الأهمية والدهشة عشان يفصل في هذا الجدال. عايزين نخلص من الخناقة دي، فكان بيعمل التجارب بتاعته في عمليات المخ التي يجريها تحت المخدر الموضعي، يعني المريض بيكون فايق وواعي تماما. فكان بيعمل ايه؟ كان بيضغط بإلكترود قطب كهربي، يضغط بيه على حتة معينة في المخ. مثلا يضغط على الحتة المسؤولة عن تحريك اليد، فيد المريض تتحرك. المخ طلع إشارة للعضلات المسؤولة عن هذه الحركة، فيد المريض تحركت. فيجي الدكتور وايلدر بنفيلد يطلب من هذا المريض إن هو يوقف إيده، يوقف يده أثناء ضغطه بهذا الإلكترود على الجزء من المخ المسؤول عن تحريك اليد. يبقى هو ضاغط على الجزء المسؤول عن تحريك اليد، واليد بالفعل بتتحرك، ويطلب من المريض، يطلب منه إن هو يوقف إيده. وهنا تحصل المفارقة المدهشة، هنا تحصل المفاجأة. المريض مش قادر يوقف إيده، المريض لم يستطع أن يوقف يده. وهنا في هذه اللحظة الفارقة يحسم الجدال بيننا تماما وبين البائسين. المخ أرسل إشارات للعضلات اللي بتحرك الإيد نتيجة للضغط بهذا الإلكترود على هذا الجزء من المخ المسؤول عن حركة اليد، وبالفعل يد المريض تحركت. لكن المريض أخذ قرار عقلاني، قرار واعي، قرار إدراكي بعدم تحريك اليد، واليد لم تستجب. الشاهد من هذا الكلام أن الإنسان بعقله ووعيه وإدراكه شيء، والمخ بنشاطه الكهربي العصبي شيء آخر تماما. أن الإنسان بعقله ووعيه وإدراكه شيء، والمخ بنشاطه الكهربي العصبي شيء آخر تماما. فالإرادة والوعي والقرار والإدراك حاجة، والنشاط المخي الكهربي العصبي حاجة تانية. أنا بوعيي وعقلي وإدراكي وإرادتي مش عاوز أحرك إيدي، لكن المخ أخذ قرار مخالف. المخ جهاز تنفيذي، جهاز كهربي عصبي، أخذ إشارة بيبعت هذه الإشارة للعضلات بتحرك الإيد. فهو جهاز عصبي كهربي تنفيذي وليس تشريعيا، ليس له علاقة باتخاذ القرار ولا بالعقل ولا بالإرادة.
بنفيلد كرر هذه التجربة مئات المرات في مئات العمليات الجراحية، وخرج في الأخير بكتابه سر العقل. سر العقل أودع في هذا الكتاب خلاصة هذه الملحمة البحثية المدهشة، وكتب يقول: لا توجد منطقة في القشرة الدماغية يمكن من خلال تحفيزها كهربيا إحداث إيمان أو قرارات لدى المريض. فالقرار العقلي لا ينبع من الدماغ أيها البائسون. في حاجة عندنا في الطب اسمها مرض الدوار الحركي vertigo، اللي هو المريض فجأة بيحس إن الدنيا كلها بتلف حواليه، الأوضة بتلف، الدنيا كلها بتلف، دوار شديد. المرض ده بيكون مصحوب بالقيء، المريض بيفضل يرجع. فما السر في موضوع القيء؟ لماذا يحصل القيء مع الدوار؟ السر إن في إشارة عصبية وصلت من الأذن الداخلية، طبعا الأذن الداخلية دي مسؤولة عن الاتزان، ففي إشارة عصبية وصلت من الأذن الداخلية إلى المخ بتقول له إن الدنيا بتلف. لكن في المقابل العين شايفة كل حاجة على وضعها، الدنيا مش بتلف ولا حاجة. فالمخ جات له رسالتين عكس بعض، رسالة من الأذن الداخلية بتقول له إن الدنيا بتلف، ورسالة من العين بتقول له الدنيا مش بتلف ولا حاجة. فالمخ يفسر هذا الكلام بإيه؟ المخ يقول لك بس ده الباشا شرب حاجة مهلوسة، شرب مادة سامة وصلت إلى المعدة، والمادة السامة دي بتخلي الأذن الداخلية تهلوس، الأذن الداخلية بتخرف، فيبدأ المخ يرسل إشارة إلى المعدة حتى تتقيأ ما فيها، تخرج هذه المادة المهلوسة أو المادة السامة. فالطبيب يقول للمريض: اقنع نفسك إن الدنيا تمام، المعدة بتاعتك زي الفل، ما فيهاش أي حاجة مهلوسة، خلي المخ يهدى شوية والترجيع يهدى شوية. لكن المخ لا يتوقف، المخ عمال يبعت إشارات للمعدة علشان ترجع اللي فيها. إذا مرة أخرى أنا بعقلي وإرادتي ووعي وقراري أقنع المخ بحاجة، والمخ مفيش فايدة، عمال يخلي المعدة ترجع. إذا المخ هو عبارة عن جهاز عصبي يسير في قوانين ثابتة وصلته إشارات عكس بعض، فبيتصرف بناء على هذا الأساس، ملوش أي دخل بيك ولا بعقلك ولا بقرارك ولا بوعيك. فأنا بعقلي وإرادتي ووعيي شيء، والمخ بالجسد المادي بالوصلات الكهربية والعصبية شيء آخر تماما. أنا بوعيي وعقلي أدرك أن الدوار الحركي عبارة عن شوية هواء وكم يوم والأذن الداخلية هتظبط ولا أي حاجة إن شاء الله، مفيش حاجة في المعدة أصلا، المعدة كويسة، ما خدتش أي حاجة مهلوسة. لكن المخ ولا هو هنا، هتفضل تتقيأ، ليس له أي دخل بعقلك، المخ يسير في قوانين خاصة به. فأنا بوعيي أختلف عن المخ، أنا بعقلي أختلف عن المخ. عاوز إيه تاني وتبطل هبد؟ بالمناسبة كل أمراض المخ والأعصاب، كل أمراض المخ لن تفهمها إلا لو تعاملت مع المخ كآلة عصبية كهربية لا أكثر. لن تفهم طب المخ والأعصاب لو تعاملت مع المخ على أنه مركز العقل، مركز الاختيار العقلي. لو المخ تعاملت معاه على أنه هو مركز الاختيارية هتودي العيان في داهية. عشان تدي دواء يظبط أي مشكلة في المخ، نواقل عصبية، أي مشكلة في المخ، لازم تسلم بداية أن المخ يسير في قوانين ثابتة، وأن المخ لا علاقة له بالاختيار العقلي، وإلا مش هتعرف تدي علاج. يعني مثلا مرض الشلل الرعاش، اليد عمالة تهتز، أنا بإرادتي ووعيي وعقلي عاوز أوقف إيدي واليد لا تقف، مش قادر. المخ عنده خلل في النواقل العصبية، فعمال يطلع إشارات لليد إنها تهتز. مهما حاولت تقنع المخ بالعقل مفيش فايدة، فبدي علاج يحاول يهدي هذا الموضوع. إذن العلاج لهذا الجهاز العصبي الكهربي. لو أنا كطبيب اعتبرت إن المخ مركز العقل،
مركز الاختيار العقلي، إذا مش هعترف بأي علاج. هقول للعقل: يا عقل يلي في المخ توقف عن هذا الاهتزاز، والمفروض العقل يعمل كده. لكن لأن المخ مستقل عن العقل، ولكون المخ يسير في قوانين ثابتة، فهو لن يلتفت لأي خطاب عقلي. فأنا بعقلي حاجة، والمخ بالفيزياء بتاعته، بالقوانين اللي ماشي بيها، بالجسد المادي، حاجة تانية. في علاجات حديثة لمرض الشلل الرعاش عبارة عن كي لمراكز عصبية معينة في المخ. فهل أنا بكوي العقل؟ مرض الصرع عبارة عن تشنجات لأجزاء معينة من الجسم أو الجسم كله. هل هذا المرض نتاج قرار عقلي؟ كل أمراض المخ والأعصاب هي دليل قطعي على أنه ليس هناك علاقة بين العقل والقرار والإرادة والوعي، وبين المخ بأليافه العصبية ونواقله الكيميائية والفيزياء التي يسير فيها. وعشان كده لما سئل الملحد ليونارد ملادينوف، واللي كتب كتاب التصميم العظيم مع ستيفن هوكينج، لما سئل هل يمكن تفسير الوعي فيزيائيا، قال لا، مفيش تفسير فيزيائي للوعي. الوعي ما هواش نتاج مخ، الوعي ما هواش نتاج نشاط كهربي في المخ. Is there a physics explanation for what happens? No, there's no physics explanation. In fact, there's no physics explanation for consciousness, and as far as I can tell, I've never seen consciousness even defined in a way that the scientists can really. الوعي لا يمكن أن يفسر فيزيائيا، الوعي لا ينتمي للنشاط المخي أصلا. طيب هنا سؤال ذكي جدا ومهم جدا: ليه لما الواحد بيتخبط في دماغه بينسى أو ربما يفقد الوعي؟ لماذا؟ ليه لما بياخد مخدرات وعيه بيتغير؟ السؤال ده مهم جدا نعرف الإجابة عليه. المخ أشبه ما يكون بجهاز التلفاز. جهاز التلفاز مجرد مستقبل للمعلومة ومعالج لها، ولما بتحصل مشكلة في التيار الواصل لهذا الجهاز، زي أثناء العمليات الجراحية في التخدير، أو أثناء تعاطي مواد مهلوسة، أو حد اتخبط في دماغه، عندما تحصل مشكلة في التيار الواصل للجهاز، فالوعي بيفقد، الإرسال بيفقد. لكن التلفاز لا يخزن المعلومة ابتداء، وإنما هو مجرد ناقل لها ومعالج لها. كذلك مخك. لكن التلفاز لا يخزن المعلومة ابتداء، وإنما هو مجرد ناقل لها ومعالج لها. كذلك مخك. فالمخ جهاز كهربي عصبي يستقبل المعلومات ويعالجها، والعقل يستخدم المخ كآلة. تاني كده، العقل يستخدم المخ كآلة. وهذا الكلام أكد عليه الدكتور روجر سبيري الحائز على نوبل في وظائف المخ. وهنسمع بعد شوية كلام خطير لروجر سبيري في هذا الموضوع. متخيل حائز على نوبل في وظائف المخ بيؤكد أنه ليس هناك علاقة بين المخ والعقل، والبائسون في عالم تاني، لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. عالم ضيعة. في كتاب لجون إيكلز، وده حائز على نوبل في الطب، نوبل في الطب، كتاب اسمه الذات والمخ التابع لها. شايف الاسم العبقري؟ الذات والمخ التابع لها، The Self and its Brain. الكتاب بيؤكد أن المخ مجرد معالج للمعلومات، وأن العقل والوعي هي أمور لا مادية لا تنتمي لهذا العالم المادي. الكتاب مؤلفه حائز على نوبل في الطب، مش فاتح حساب على الباتريون والبيبال وعامل انتساب في القناة وعمال يلم في فلوس وعمال يتاجر بالإلحاد ويغري الناس إنهم يكفروا بالله عز وجل ويسيبوا الإسلام. وفي كائنات بتتبعه وبتصدق الهطل اللي هو بيقوله، وما يقوله لا أسميه علم زائف، وإنما أسميه هطل علمي، اللي هو أي هبل بس الناس تكفر ونلم الفلوسات. تخيل واحد يخسر آخرته عشان أبو مسند.
فكرة لا مادية الوعي بتثبت إن إحنا مخلوقين لله، خلقنا خلقا إلهيا ولسنا نتاج مادة. لا مادية الوعي ورطة لأي ملحد يعرف معنى الإلحاد. قبل ما أدخل على كلام روجر سبيري واللي هختم بيه هذه الحلقة، عاوز أي حد بيشاهدني الآن، أي ملحد شايفني الآن، يحمل كتاب الإسلام والإلحاد وجها لوجه. كتاب مهم جدا وشيق جدا في بيان إشكالات الإلحاد وبديهة الإسلام. الكتاب بيقدم الخلاصة في صفحات قليلة. حملوا هذا الكتاب وانشروه مشكورين، وأرسلوه لمن تعرفون من أصحاب الشبهات الإلحادية، أرسلوه لهم. كتاب مهم إن شاء الله. رابط هذا الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو وفي أول تعليق. أيضا الآن بفضل الله عز وجل هذا الكتاب متاح باللغة الإنجليزية. أي حد له تواصل مع جمعيات دعوة الجاليات، مع المراكز الدعوية، يرسل لهم هذا الكتاب، كتاب الإسلام والإلحاد وجها لوجه باللغة الإنجليزية. بفضل الله كتاب قوي في دعوة الملاحدة. فاللي ليه تواصل مع المراكز الدعوية يرسل لهم هذا الكتاب مشكورا. الناس اللي بتعمل دعوة إلكترونية على النت، بعد أن تنهي الحوار مع الأجنبي أرسل له رابط هذا الكتاب، وإن شاء الله الفطرة عنده سوف تعمل. رابط كتاب الإسلام والإلحاد وجها لوجه باللغة الإنجليزية في الرابط الثاني في وصف الفيديو وفي أول تعليق. والآن دعونا نشاهد الكلام المنقول عن روجر سبيري الحائز على نوبل في وظائف المخ، وهو يحدثنا بأدلة علمية على أنه ليس هناك علاقة بين المخ وبين العقل. المخ لا علاقة له بالذات الإنسانية اللامادية. كلام علمي خطير، فهيا بنا. The other thing he noted, which is a fascinating observation that remarkably has gone completely unquestioned in medical science, is he asked, why are there no intellectual seizures? We know about seizures. People can fall down, they shake all over, or you can have milder seizures where you just move a limb, or where your face twitches, or where you have an abnormal smell or have visual phenomena. But you never start doing calculus when you have a seizure. And you never contemplate justice, and you never contemplate political science. And the question is, well, if large portions of the brain are devoted to higher intellectual functioning, why don't seizures occasionally make you take second derivatives instead of just jerk your arm? And they never, ever do. In 30 years of practice, I've never seen a seizure have any intellectual evocation. And Penfield asked, why are there no intellectual seizures? So his answer as to why he could not find agency by stimulating the brain and why he never observed an intellectual seizure was that the intellect and the will in human beings is not in the brain. It's not material. The brain mediates it, but doesn't give rise to it. The second line of research was that of Roger Sperry, who is a Nobel laureate, was a Nobel laureate working at Caltech. And Sperry studied split brain patients. You may have heard of these people. They're patients who've had surgery in which the hemispheres of their brain are surgically disconnected. We actually cut through a fiber bundle between the hemispheres so that the brain now really is two brains, essentially. There are connections deeper down, but they don't connect the hemispheres very effectively. And this is done to stop seizures. There are rare kinds of seizures that start in one hemisphere and spread to the other, that if you can disconnect the hemispheres, the seizures are much milder and much easier to live with. So these operations have been done really since the 1930s, and they work very well. And Sperry took these patients and he studied them in detail because he wanted to ask what happens to someone's mind when you cut their brain in half. And the remarkable result of Sperry's work isn't what he won the Nobel Prize for. He won the Nobel Prize because he found a whole bunch of subtle perceptual changes, very, very interesting things. The remarkable thing was that he had to do Nobel Prize level research to find any difference at all. That is, I've known many of these patients. I've done the surgery. These are normal people. You meet them, I talk to them, their brains are cut in half, but they're still one person. They're completely unitary. They don't have two minds. They don't have two intellects or two wills. None of that. The only differences they have are
subtle perceptual things. For example, the left hemisphere is usually the speech hemisphere. And if you have your brain cut in half, only something presented to your right visual field, which is the visual field that your left hemisphere sees, can you speak about. You can't speak about things in your left visual field that your right hemisphere sees, because your right hemisphere doesn't have speech. Now, what people do is they'll look and they'll cheat, even unconsciously. So there are perceptual differences, and they're differences that won Sperry a Nobel Prize for figuring out, but they're very subtle. Your intellect, your will, your sense of self is still unitary, even though your brain is split in half. So what Sperry showed, in the same way that Penfield showed, that agency and intellect in human beings is immaterial. So what Sperry showed, in the same way that Penfield showed, that agency and intellect in human beings is immaterial, Sperry showed that the mind is metaphysically simple. It can't be cut. You can't split the mind, but you can split the brain, but not the mind.